غتكونوا سمعتوا ان بابلو اسكوبار جا للمغرب، ولكن واش عارفين علاش جا؟ انا غنقول لكم علاش جا. امريكا الجنوبيه، كولومبيا، وبالضبط مدينه ميديين، هيئه مكافحه المخدرات الامريكيه والجيش الكولومبي كيقلبوا على اخطر تاجر مخدرات في التاريخ، واللي هو بابلو اسكوبار. مرحبا بكم في فيديو جديد وقصه جديده. الا كنتي اول مره كتشوف الفيديوهات ديالي، انا كنحط احداث وقصص واقعيه. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس باش يوصلوك الفيديوهات الجداد. ويلا نبداو الفيديو. القصه بدات سنه 1997. بابلو كان اكبر تاجر مخدرات عرفوا العالم. كانوا المصانع ديالو كيهربوا لامريكا اكثر من 2 طن ديال الكوكايين في النهار. وفي هذه الفتره بالضبط كان سابق اغنى رجل في العالم، واللي الثروه ديالو كانت ازيد من 30 مليار دولار. كان عايش الرفاهيه في المزرعه الكبيره ديالو، واللي كانوا فيها جميع انواع الحيوانات، وخد جوي خاص اللي كان كيهرب منه الكوكايين. واي واحد في العائله ديالو الا كان عنده شي حفل او معروض لشي بلاصه كان كيديه في طياره خاصه. بابلو حيت كان عارف ان الحكومه والبوليس كاملين ضده، يعني غادي يحاول انه يربح الشعب ويقربهم ليه، ويبدا كيبني لهم التيرانات والمدارس وكيعطي الفلوس للناس اللي ما عندهمش حتى ولا كلشي كيبغيه. كان كيقتل اي واحد كيجي في الطريق ديالو، سياسيين، قضاة، بوليس، ما كاينش الخوف، بالعكس هما اللي كانوا كيخافوا منه. بابلو كان كيعرف قانون واحد واللي هو بلاطا وبلومو، يعني يا غتختار الفلوس يا القرطاس. سنة 1989 بابلو وصلته واحد الخبر بان بعض الاعضاء ديالو جايين في واحد الطياره عاديه اللي فيها ناس ابرياء. بابلو ضرب هذيك الطياره بصاروخ وطاحت. ماتوا 110 ديال الناس في هذيك الطياره، واللي الاغلب ديالهم ناس ابرياء. سنة 1988 ترشح واحد الرئيس جديد لرئاسة كولومبيا، وهذا المرشح من الاهداف اللي كان حاط هو انه غادي يهنيهم من بابلو اسكوبار. وهنا غادي يوقع اللي ما كانش في الحسبان، قتلوه قدام الناس ووسط الحملة ديالو وداروا فيديو. الرئيس سيزار غافيريا لقى الحل باش يوقف هذاك الرعب اللي كان داير ليهم اسكوبار، وتفاوض معاه باش يحبس هذوك الاعمال الاجراميه كامله اللي كان كيدير، ويدوز مده في الحبس بين 4 سنين حتى ل 8 سنين، وغادي تسمح ليه الدوله على كاع الجرائم اللي دار. اسكوبار بدا كيفكر في العرض اللي قال ليه الرئيس سيزار غافيريا، حيت عارف الا سمحت ليه الدوله على كاع الجرائم اللي دار هادشي غيبعد عليه هيئه مكافحه المخدرات الامريكيه، واللي صراحه كان كيخاف منهم بزاف. تقدروا تقولوا مع راسكم اجل امريكا لهادشي، ولكن اللي خاصكم تعرفوا هو ان كولومبيا كانت دايره واحد الاتفاق مع امريكا باش اي واحد شد في كولومبيا على المخدرات يتحاكم ويدوز الحبس في امريكا. من بعد قرر انه يدخل الحبس كيف ما اتفق مع الرئيس سيزار غافيريا، ولكن بشروط. اولا يكون الحبس على شكل فيلا ويدور فيها كيف ما بغى، ويكون في شي ارض ديالو. الشرط الثاني هو يكونوا الحراس ديال الحبس صحابه باش ما يخوش به. اما الشرط الثالث ممنوع نهائيا البوليس يدخلوا عنده. الرئيس الكولومبي وافق على هاد الشروط كاملين. داز عام كامل ومازال بابلو في الحبس، واخا هكداك ما حشمش بقى خدام في الكوكايين من داخل الحبس، رغم انه كانوا عنده الفلوس اللي يعيشوا المدينه ديالو 100 عام اخرى. وواحد النهار بابلو غادي يشك في واحد 2 خدامين عنده انهم كيشفروا ليه الكوكايين، عيط لهم ومع دخلوا عنده قتلهم. هاد الخبر وصلت للحكومه وداروا عليه اجتماعات وقرروا انهم يدخلوه للحبس ديال بصح. نهار 21 يوليوز سنه 1992 صيفطوا ليه 400 عسكري وجوج مسؤولين باش يشدوه، ولكن اسكوبار ما استسلمش وشد ليهم هذوك جوج مسؤولين كرهينه. عيط لختو مارينا اسكوبار وقال ليها بلي الرئيس خوابيه، عيطي ليه وقولي ليه يحيد هاد العسكر اللي في الباب ولا غنقتل هذوك الجوج. ولكن الرئيس تا هو كان راسو قاصح، قال لي الا بغيتي تقتلهم غير قتلهم، ولكن الحبس غادي تدوزو. وانا اسكوبار بانت ليه القضيه تسيرات وما بقى عنده حتى شي حل، وبرا كاين 400 عسكري كيتسناو غير الاوامر باش يدخلوا يشدوه. اسكوبار
هنا غادي يدير واحد المغامره كبيره. غادي يخرج في الليل قدام هادوك 400 عسكري، حتى واحد ما قدر انه يوقفو او لا يهضر معاه. وهنا اسكوبار غادي يهرب وما غادي يعرفوه فين مشى. ولكن انا عارف فين مشى. بابلو اسكوبار جا المغرب في شهر شتنبر عام 1992. وهنا غتبان شخصيه جديده في القصه ديالنا، خوسي مانويل كامانيو، ضابط سري اسباني الجنسيه، ولكن تزاد في طنجة سنه 1954. 10 سنين هو خدام في المغرب كضابط سري، وكان ديما مخشي وسط المجرمين واللي كيبيعوا المخدرات. واللي كان كيسولو شنو الخدمه ديالو تيقول لهم خدام في داكشي الاثريات في حدود بين الجزائر والمغرب. نرجع لاسكوبار. علاش من يهرب من كولومبيا جا المغرب؟ بابلو كان كيقلب على شكون يهرب ليه لا دروغ لمدينه غاليسيا، وهي منطقه كاينه في شمال اسبانيا معروفه بلا دروغ. وبطبيعه الحال ما غيلقاش حسن من المهربين المغاربه، وهادشي علاش كانت عنده فيلا في طنجة في حي مرشال، وبالضبط في هذيك الفتره اللي كانوا فيها تجار كبار ديال الحشيش في المغرب. نرجعوا للضابط السري خوسي كامانيو، واللي قدر انه ينضم لاكبر المافيات الاسبانيه واللي هي تشارلز كلين. مافيا تشارلز كلين كانوا كيتفاوضوا مع اسكوبار باش يدخلوا لا دروغ لمنطقه غاليسيا. الاجتماعات كانوا في كازا وكان حاضر فيهم الضابط السري خوسي كامانيو. قال لهم اسكوبار باش يعطيهم 1000 كيلو ديال الكوكايين خاصهم يخلصوا 100 مليون دولار. لكن كاين واحد المشكل، هو ان المافيا المغربيه فرضوا على اسكوبار الضريبه، يعني الا بغيتي دوز الكوكايين من المغرب غتخلص. المافيا المغربيه ما تفاهموش مع اسكوبار على الثمن. هادشي علاش ملي سالوا الاجتماع الرجال ديال اسكوبار اقترحوا عليه خوسي كامانيو. مع دخول كامانيو للقصر ديال اسكوبار اللي كان في كازا تخلع، شاف الكوكايين والسلاح داكشي ديال الافلام. ملي دخل كامانيو عند اسكوبار لقاه معصب وقال لي غنجيب السلاح وغادي نضرب مع المهربين المغاربه. ولكن كامانيو قال ليه بلي صعيب تدخل السلاح في هذيك الفتره اللي كان فيها الحسن الثاني. خوسي كامانيو قال ليه عندي الحل، الا مشيتي لناميبيا غينيا موريتانيا غادي تهرب لا دروغ غير بالنص ديال الثمن. هنا اسكوبار قرر انه يرجع لكولومبيا، والقضيه كانت مزيره عليه بزاف. هنا الرئيس الكولومبي غافيريا غادي يطلب من الميريكان باش يعاونوه انه يشد اسكوبار. وافقت ميريكان وصيفطوا واحد الفريق مختص مع اخر تقنيات التجسس. بداو كيقلبوا في مدينه ميديين واللي عدد السكان ديالها 2 مليون نسمه. الفريق الامريكي كانت عندهم واحد الطياره صغيره خاصه واللي فيها جهاز تعقب الهاتف، غير كيهضر في التليفون واخا تكون 2000 مكالمه في نفس الوقت كيجبدوه في البلاصه. كان فريق اخر كيتسناهم غير يعرفوا بلاصتو ويمشيو يشدوه. اسكوبار كان متوقع انهم كيقلبوا عليه، مع غيجبد التليفون وغيبدا يهضر. الجهاز كان خاصو فقط 3 ديال الدقائق باش يعرفوا فين كاين بالضبط. اسكوبار كان عند بالو مطور، هضر 2 دقائق وقطع وبدل التليفون. كان بقى خاصو يهضر غير 40 ثانيه ويعرفوا الجهاز فين كاين. وفعلا كمل المكالمه ديالو وغادي يعرفوا فين كاين بالضبط، وغادي يصيفطوا ليه العسكر باش يشدوه. ولكن من يوصلوا لديك البلاصه لقاو الاف ديال الناس والديور بزاف، وصعيب انهم يلقاوه، خصوصا الناس اللي كانوا تما كان كيتهلا فيهم وكيعاونهم، يعني ما كاينش اللي غادي يعاونهم باش يشدوه. وهنا غادي يدربوا 600 عسكري خصيصا على ود اسكوبار، وبداو بالحراس ديالو هما الاولين باش يبقى بوحدو. وفي ظرف شهرين قدروا انهم يشدوا بزاف ديال الحراس ديالو. وهنا اسكوبار غادي يدير واحد الجيفواي في مدينه ميديين. الا قتلتي بوليسي عندك 1000 دولار، الكولونيل مارتينيز 30,000 دولار، عميل هيئه مكافحه المخدرات الامريكيه بينيا 300,000 دولار. وهنا غادي تنوض الروينه وغادي يموتوا بزاف ديال البوليس في هذيك الفتره. في الاخر ديال عام 1992 غادي يموت اكثر من 60 بوليسي. اسكوبار ما غادي يحبسش هنايا. 30 يناير عام 1993 صيفط واحد الطوموبيل فيها 100 كيلو ديال الديناميت باش يفجر وزاره العدل، ولكن الرجال ديال اسكوبار ما قدروش حيت كانت الدنيا مزيره بالبوليس. هادشي علاش حطوا هذيك الطوموبيل حدا واحد المكتبه، وهذاك النهار بالضبط كان عيد الكتاب. المكتبه كانت عامره بزاف بالدراري الصغار. مات 25 شخص واغلبهم دراري صغار. اسكوبار من وصلاتو هاد الخبر تعصب بزاف حيت ماشي هادشي اللي قال لهم يديروا. صافي عرف ان القضيه خرجت على السيطره
وقرر انه يصيفط العائله ديالو لالمانيا باش يتحارب مع الدوله في الراحه ديالو. ولكن السفير الامريكي غادي يعيط لوزير الداخليه الالماني وغادي يبلغو باش يرجع العائله ديال اسكوبار. وفعلا هذا الشيء اللي وقع. غير رجعوا عائلته لكولومبيا، شدوهم ودوهم لواحد لوطيل وخووه ودوروه بالبوليس. وهنا اسكوبار غادي يبدا يحس بالضعف حيت شدوا ليه العائله ديالو اللي كانت كتعني ليه كلشي. اسكوبار بقى عنده حارس واحد، كاع الحراس الاخرين كاين اللي شدوه وكاين اللي مات. الولد عيط لاسكوبار وقال ليه الاسئله اللي كان سولو عليها الصحفي. هنا اسكوبار غلط وبدا كيهضر مع ولده وهو واخد راحته. وفي نفس الوقت البوليس كانوا بداو البحث باش يعرفوا فين كاين، ولكن ما قدروش حيت اسكوبار كان كيهضر معاهم من طاكسي، وهذا علاش ما قدروش يعرفوا فين كاين بالضبط. ولكن من بعد هبط من طاكسي وطلع للدار وكمل الهضره مع الولد ديالو. البوليس بقاو تابعين هذاك الجي بي اس وكيقلبوا على اسكوبار، وبالصدفه وهما كيقلبوا غادي يبان لهم واحد الراجل كيهضر في التليفون من البالكون، وهذاك الشخص هو بابلو اسكوبار. من بعد دخلوا عليه للدار وبقاو مضاربين معاه هو والحارس ديالو بالقرطاس. درت هذوك البوليس اللي هجموا عليه الحارس ديالو دغيا مات. هنا اسكوبار ما غادي يبقى عنده حتى شي حل من غير انه يهرب. بابلو خرج من الشرجم وحاول يهرب، ولكن البوليس والجيش كانوا مدورين الدار كامله. بابلو مات. الموت ديالو اثر في بزاف ديال الناس حيت كان كيعاونهم وكيوفر لهم اي حاجه محتاجينها، خصوصا في المدينه والحي فين كان ساكن. حضروا الجنازه ديالو بزاف ديال الناس، والى يومنا هذا مازال اسكوبار هو القدوه ديال الميديين. وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش كيف العاده اللي مازال ما اشترك يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا الفيديوهات الجداد، وخليوا لي الاراء ديالكم لتحت ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.